واحدة بعتت لي رسالة وبتقول لي: يا ندى، أنا رحت أعاتب جوزي زي أي اتنين متجوزين، وأقول له: أنت سبتني النهاردة طول اليوم، ما اطمنتش عليا، أنت كنت وحشني، هو أنت ما كلمتنيش ليه؟ فجأة لقيت الموضوع قلب بخناق، وأنا أجيب له في القديم وهو يجيب لي في الجديد، وهوب الحوار قلب خناقة كبيرة، وكل واحد فينا دخل نام في أوضة وما بقيناش طايقين بعض، وصحينا تاني يوم مش طايقين نبص في وش بعض كده من غير أسباب. كل الموضوع إن إحنا بدأنا بعتاب إني كنت بلومه. والغريب في الموضوع إن المفروض العتاب أو اللوم ده وسيلة إحنا بنستخدمها علشان دليل على الحب، عشان بقولك إن أنا بحبك فأنت وحشتني فكان نفسي أسمع صوتك. ليه بيقلب فجأة خناق وحرب، وبنوصل لحتة إحنا مش عارفين إحنا وصلنا هنا إزاي وإمتى؟ وهنا خليني أقولك إن الفرق ما بين العتاب والخناق شعرة. العتاب هدفه ان انت تفهمني وافهمك، تفهم ايه مضايقني فما تكرروش او تقدر مشاعري واحساسي. لكن الخناق هدفه ان واحد فينا يطلع غلطان ويعتذر، والتاني يطلع صح ومظلوم وان انت جيت عليه. العتاب بيتحول لخناق لو انا بعاتبك بنبرة اتهام او نبرة تعميم، ان انا اقولك: انت عمرك ما سألت عليا، على فكرة انت كل يوم بتسيبني لوحدي، بص اهو انت بقى عدم سؤالك كان سببه ان انا تعبت وانهارت وحصلت لي مشاكل الدنيا والاخرة. طبيعي اللي قدامك هيحاول ان هو يدافع عن نفسه، فده اللي بيقلب الموضوع خناق او حرب. لكن لو قلت نفس المعنى بطريقة صح وطريقة اهدى وفيها شوية حنية كده، الموضوع هيختلف تماما. يعني بدل ما اقول له الجملتين اللي فاتوا دول، اروح اقول له: على فكرة انا زعلت قوي ان انت ما كلمتنيش امبارح، بتوحشني، نفسي اسمع صوتك، انا بطمن لما تكلمني واحس ان انت جنبي وحاسس بيا. الجمل دي اكيد هتفرق كتير، هتلاقيه ببساطة هيحس ان انت بتعاتبيه علشان وجوده مهم، مش علشان عايزة تطلعيه مفتري عليكي. 4 خطوات هتخليك تعاتب اللي قدامك من غير ما الموضوع يقلب خناقة. الخطوة الأولى: اتكلم عن نفسك، اتكلم انت كنت محتاج ايه. يعني مثلا هقوله: انا كنت حاسة ان انا خايفة وانت مش موجود، انا كنت محتاجة لك عشان اطمن، انا كنت حاسة ان انا في مشكلة ومش عارفة احلها لوحدي وانت سند ليا فكنت محتاجة لك. بدل ما اقوله: انت كان موبايلك مقفول طول اليوم، انا معرفتش اوصلك، هو انت كنت اونلاين ليه وما بتردش عليا. تاني خطوة: اتجنبي التعميم. يعني بلاش تقولي له: انت عمرك ما كنت جنبي، انا دايما كل ما احتاجك ما بتبقاش موجود. اتكلمي على قد الموقف اللي انت جايه تعاتبيه فيه وبس. الخطوه الثالثه: اختاري الوقت المناسب اللي تتكلمي فيه، مش في وسط ما انتوا متخانقين تروحي تعاتبيه وتجيبي له في القديم والجديد، او لو هو لسه راجع من الشغل تعبان، او انت عارفه ان الفتره دي بيمر بتعب او ظروف صحيه او غيره. ولو انت يعني مزنوقه قوي ومش قادره تسكتي، قولي له: بص صراحه انا كان في حاجه مضايقاني، فممكن لما تبقى قادر تتكلم وظروفك تسمح او انت بقيت احسن نتكلم مع بعض. اصلا الدخله دي لوحدها هتخليه ياخد الامور بهدوء. رابع واهم خطوه: افتكري وحطي في دماغك ان العتاب بيصلح العلاقه وبيقويها، مش بيدمرها وبيكسرها. يعني وانت كده بتعاتبيه ما تقعديش تصعدي في الدنيا وتتخانقي وتحسي ان اعتذاره ما كانش كفايه وان لا اللي انت قلته ده مش كافي بالنسبه لي. افتكري ان انت بتعاتبيه علشان تنبهيه اللي مضايقك، مش علشان تقعدي تضغطي عليه وتوجعي فيه وتخليه يعتذرلك اكتر علشان تحسي بنفسك اكتر واكتر. لازم تبقي من قبل ما تتكلمي او تعاتبي تحطي لنفسك كده ليميت، او ايه الهدف بتاعك من العتاب. انت الهدف عايزاه يعتذرلك، عايزاه ما يكررش ده تاني، يديكي وعد انه مش هيكرر ده تاني، عايزة مجرد تفهميه غلطه او تفهميه مشاعرك ومش مستنية منه اي رد، عايزة منه مبرر وتعرفي سبب هو سابك ليه او عمل كده ليه. لازم يبقى عندك هدف، وهدف واقعي من غير ما تضغطي على الشخص اللي قدامك. الأهم من كل ده هو رد فعل الطرف التاني. يعني انت كده عملتي اللي عليكي وزيادة، لو انت مشيتي ال4 خطوات دول صح فانت كده تمام. اللي قدامك بقى هيقدر ده وهيفهمه، هيجي يعتذرلك او هيحسسك بالامان او هيديكي اسباب هو ليه اختفى طول اليوم مثلا وما كانش موجود معاكي، ولا هيقلب الموضوع هجوم ويحس ان انت بتتهميه ويبقى كل همه ان هو يطلع مش غلطان ويطلع صح وان هو ما قصرش، او يبدأ ان هو يقلب الترابيزة عليكي زي ما اتكلمنا في فيديو قبل كده ازاي الشخص بيقلب الترابيزة وازاي تتعاملي معاه، ويبقى كل همه ان يطلعك انت كمان مقصرة. ايه يعني انا ما ردتش على التليفون،
ما انت بتسيبيني، ما انت مش مركزة في شغل البيت، ما انت مطنشاني، هو انت يعني شايفة شغلك صح؟ دايما لازم يطلعك انت كمان غلطانة في حاجة، لان في حالات كتير بنشوف اتنين بيتعاملوا بطريقة غلط بس بيحاولوا ان هم يصلحوا ده، بيحاولوا ان حياتهم تبقى فيها استقرار اكتر، بيروحوا استشارات او يدوروا على النت على طريقة ازاي يفهموا بعض، ازاي يعاتبوا بعض، ازاي يعيشوا حياة مستقرة. لكن بيبقى الأسوأ إن حد بيتعامل بطريقة صح وبيحاول وبيتعلم وبيجرب، لكن الطرف التاني بيهدله كل اللي هو بيعمله. فاللي بيحصل إن الطرف الأولاني بدل ما الأول كان متضايق من شوية تصرفات بتحصل، بقى حاسس بالوجع، حاسس بالوجع إن هو بيحاول وبيقاوح وبيجرب كل حاجة وبيغير من نفسه، والشخص اللي قدامه محلك سر ما بيعملش أي حاجة غير إن هو بيكسره وبيبوظ له كل اللي هو بيعمله. العتاب لو اتقال صح بيفرق، لكن لو اتقال غلط بيبعدنا عن بعض اكتر واكتر. المرة الجاية قبل ما تفكر ان انت تلوم حد، حط كده هدف في دماغك، انا رايحة الومه علشان ايه؟ علشان عايزة مجرد لوم، ولا عايزة اعبر عن نفسي علشان الحياة تبقى مستقرة اكتر؟